أين نجحت ولماذا أخفقت؟ ما هي مشاكلها؟ ماذا تحتاج؟ نتحاور حول الرياضة اليمنية والألعاب الرياضية والاتحادات الرياضية في اليمن مع الزميل الكابتن فرحان المنتصر. مرحبا بك. مرحبا بك أخي محمد، وأنا سعيد أن أكون ضيف في قناة اليمن، وأتمنى لك وللطاقم البرنامج وللقناة كل التوفيق والنجاح، وأن يكون هذا العام عام لنقلة نوعية في الاهتمام بالرياضة في القناة. وأنت تدير طبعا موقع يمني سبورت، رئيس تحرير لهذا الموقع الصحفي وأيضا صحفي متمكن. كيف تقرأ واقع الرياضة اليمنية في 2013؟ في البداية يعني نحن نحمد الله تعالى أنه ما تزال لدينا في البلاد رياضة. بلدنا يعني تعيش أوضاع صعبة سياسية واقتصادية وأمنية، وهذا كله يسحب نفسه أو يؤثر تأثير سلبي على الرياضة، لأن الرياضة يمكن هي ليست الاهتمام الأول للإنسان. الإنسان يأتي شيء يريد أن يعيش، يريد أن يأكل، فهذه الأشياء الرئيسية، ويريد أن يأمن على ماله وعلى روحه وعلى نفسه وعلى أسرته، ثم يتجه لممارسة الرياضة. الأحوال العامة للبلد لم تكن مساعدة للقيام أو لأن لحدوث ذلك الحراك الرياضي المنتظر، إلا أن هناك كثير من مآخذ على إدارة العملية الرياضية بشكل عام. ويمكن اعتبار عام 2013 من أقل الأعوام في الأداء الرياضي على كل المستويات، على مختلف الألعاب، في كرة القدم وفي الألعاب الأخرى، في السلة والطائرة وكل الألعاب فيها تراجع مخيف. وهذا يعود لكثير من الجانب، والجانب اللي قلنا ظروف البلد، الظروف اللي تعيشها البلد، ظروف المخصصات، وسوء الإدارة من قبل الاتحادات المعنية بهذه الألعاب. طيب أخي فرحان، يعني نحن تحدثنا عن هذا الجانب بشكل كبير جدا، ولكن لاحظنا طبعا ليس نحن فقط في البرنامج ولكن بقية الزملاء الصحفيين وأنت واحد منهم، وجدنا أن النشاط الرياضي الخارجي للاتحادات الرياضية متفاعل بشكل كبير جدا، وحقق نجاحات خاصة في بطولات مختلفة لغرب آسيا لعدد من الألعاب الرياضية. كيف تقرأ هذا التناقض، كساد وخمول في النشاط الداخلي مع انتعاشة في النشاط الخارجي؟ هو يجب أن يعني نشيد بهذا الإنجازات، لكن يجب أن لا نعتبرها مقياس لتطور الرياضة أو لنجاحات. هي إنجازات يتم تحقيقها، ويجب أن نحتفل بأصحابها وأن نعطيهم حقهم من الإشادة، لكنها ليست مقياس. ليش؟ لأن هذه البطولات ليست بطولات كبرى، مستوى التنافس فيها مش كبير وليس. قصدك على مستوى بطولات غرب آسيا؟ غرب آسيا حتى البطولات العربية. الناس مثل هذه البطولات الناس تجيب فرق الصف الثاني ليسوا مصنفين بالدرجة. لا يعني مثلا ألعاب قوى، دولة ما عندها فريق ألعاب قوى للصف الأول تشارك به بالبطولات الكبرى، تشارك به في الملتقيات، لكنها تدفع بفرق الصف الثاني أو الناس اللي يمكن تحضرهم وما زالت تعدهم البطولات القادمة، ويكون غالبا تعتبر هذه البطولات محطات إعداد. نحن نحقق إنجاز، شيء جيد نحن نحقق إنجاز، لكن يجب أن نعتبرها مقياس التطور، لأن احنا نتنافس مع ناس يعني يمكن يكون أقل منا بالخبرة أو أقل مننا في الطموح. ونحن نتمنى أن تكون هذه الإنجازات نقطة انطلاق لإنجازات أخرى في المكان الحقيقي. نحن نبحث عندما تكون يعني نحن كعرب عندما يحقق اللاعب اليمني ميدالية في بطولة عربية نشيد فيه، لأن هناك مستوى التنافس يكون أقوى، ونتمنى أن نصل إلى هذه المراحل. طيب كيف تجد يعني دور اللجنة الأولمبية؟ أين اللجنة الأولمبية؟ هل تقوم بدورها أيضا بالتعاون مع الوزارة، بالتعاون مع الاتحادات الرياضية؟ وأعتقد يعني جازما أنه اللجنة الأولمبية تلعب دور سلبي، يعني ولا تقوم بدورها المنتظر، وهي سلبيتها أثرت بشكل كبير على الرياضة اليمنية، لأن اللجنة الأولمبية يفترض فيها أنها اتحاد الاتحادات، ويفترض فيها أنها هي اللي تشرف على العملية الرياضية بشكل عام داخل البلد، إلا أنها أو قبولها بالتهميش وبأن تكون بهذا الوضع بالتأكيد
يعني أثر على الرياضة، ويعني ساهم في تراجع الأداء الرياضي العام. يعني الآن مثلا اللجنة الأولمبية نحن لا يمكن نتابعها إلا قبل، عندما تكون في بطولات أو تجمعات أو بطولات كبرى خارجية، قبلها يجتمعوا يقولوا نحن قررنا المشاركة، وبعد المشاركة حتى بعد المشاركة ما نلاحظ أنه اجتمعوا وقيموا وحددوا من الذي أخفق ومن الذي كان جيد. اللجنة الأولمبية يعني أعتقد أنه يعني نوعا ما أنه الإنسان عندما يكون في منصب معين أو في مركز معين فترة طويلة ما عاد يكونش عنده دافع للإبداع، نعم. ولا عاد يكون خلاص أفكاره خلصت. وأنا أعتقد أنه اللجنة الأولمبية بحاجة إلى تجديد الدماء على مستوى الرئاسة وعلى مستوى الأمانة العامة وعلى مستوى كثير من الفاصل. طيب، ماذا تقرأ في الشخصيات الرياضية؟ هل تحتاج اللجنة الأولمبية لشخصية رياضية ذات ثقل اجتماعي؟ هل تحتاج إلى شخصية ذات ثقل رياضي؟ هل تحتاج إلى شخصية ذات ثقل مالي؟ ماذا تقرأ الأشخاص المناسبون أو المواصفات المناسبة للجنة الأولمبية؟ بالنسبة أنا أبحث عن شخص يخدم الرياضة، والجمعية العمومية للجنة الأولمبية هي المعنية بالاختيار. صحيح. والجمعية العمومية للجنة الأولمبية فيها من الكفاءات ومن القدرات ومن الناس المجربين ويمكن وصفهم بالخبراء للرياضة اليمنية وهم قادرين على الاختيار. أعتقد من اليوم الرياضة اليمنية أو اليوم تحديدا بتنتقل خطوة إلى الأمام بوجود أو بأنه صندوق النشوة والشباب سيحصل على 1% من الاتصالات، وهذا سيوفر بيئة مالية جيدة لرفع المخصصات ورفع يعني الموارد الرياضة اليمنية. إذن نوعا ما، وخاصة أنا أتكلم عن رياضة بلد، مهما كان الشخص ومهما كانت إمكانياته لا يمكن أن يعمل شيء في هذا الجانب إذا لم تكن جهد دولة وجهد مجتمعي عام. إذن اللجنة الأولمبية هي بحاجة لشخص مهني يعني من أبناء الرياضة، بس المؤهلين والذي عندهم طموح وقدرة على أنه يقودوا الرياضة بشكل جيد أو العمل الرياضي العمل الأولمبي باليمن بشكل جيد، إلى أنه نحن نوصل إلى مرحلة نحقق إنجازات على المستوى العربي والقاري وليس على مستوى بعض البطولات الودية التي تنظمها بعض الجهات وبعض الأندية. صحيح. نحن أجرينا لقاء مع أو تصريح مع الشيخ حاشد بن عبد الله بن حسين الأحمر حول ترشحه للجنة الأولمبية، لأننا سمعنا خبرا من هنا وهناك بأنه سيترشح. نتابع ماذا قال الشيخ حاشد. لم توضح الصورة بعد فيما يخص انتخابات اللجنة الأولمبية ومن المرشحين ومن الجهات سواء من رؤساء الاتحادات أو من الشخصيات الرياضية اللي هم أعضاء الجمعية العمومية في اللجنة الأولمبية الذي سيتقدمون للترشيح. يعني لا زالت، لا ما أقدرش أقول لك أي شيء الآن، الصورة لا زالت مبهمة يعني، ولكل حادث حديث. إذا كان في شخصية رياضية معتبرة ستترشح إلى اللجنة الأولمبية أنا أول الداعمين معها. مرحبا بكم مجددا. التوفيق للجنة الأولمبية لكي تقوم بدورها الحقيقي، والانتخابات إن شاء الله في خلال السنة إن شاء الله ستقام. ننتظر ماذا ستسفر ومن سيترشح للجنة الأولمبية. مشاهدي الكرام، ملف كرة القدم لأنه اللعبة الشعبية الأولى نخصص له فقرة في حلقة هذا المساء. كيف تجد أخي فرحان كرة القدم اليمنية؟ هل نجحت بحكم المشاركة الخارجية الداخلية، تنظيمها، برنامجها الداخلي تم تنفيذه بالكامل؟ ولماذا إذا كان هناك إخفاق لماذا؟ الحقيقة أنه معيار، لو جينا ننظر للعملية بمعيار النجاح والفشل، فالعملية واضح أنها فشل ذريع وفشل غير مسبوق على المستوى الخارجي وعلى المستوى الداخلي. على المستوى الخارجي ما زال تصنيفنا يتراجع، حتى نعتقد أن احنا سنكون الأول من ذيل القائمة، يعني الأول، ويمكن احنا يمكن الآن احنا نكون الأول بذيل القائمة للدول التي عندها دوري، المفروض أنه عندها دوري أول. ومن مستوى الجانب الداخلي نحن المفروض في أجندتنا 3 مسابقات، نفذنا مسابقة واحدة والباقي ما تمش تنفيذها. وهذا لماذا؟ لأنه في سوء إدارة. يعني الاتحاد اليمني يتكلم عن ضعف مخصصات، ونحن نتكلم عن سوء إدارة. يعني المخصصات كل سنة بتجي وبتصرف،
واعتقد انه ولكن تصرف كما يقول الاتحاد في نهايه الموسم في يعني غير اوقات بس بالاخير بتصرف، ونحن يعني والمسموع ومعروف انه احمد صالح العيسي والشيخ محمد صالح العيسي بيقدم، ومثل ما كان يتم التقديم وكان يدير العمليه في السنوات الماضيه كان يقدر ان يديرها في العام الموسم اللي راح، وطالما انه بالاخير بيشيل حقه يعني. طيب واوضاع البلاد ربما ساهمت. انا قلت لك انا في المجمل العام يعني اكيد انه الاوضاع اثرت، بس نحن نعرف حاجه واحده انه في 2011 وفي احلك الظروف وفي يعني اسوأها الاتحاد اليمني اقام دوري كره القدم، نحن كنا نطالب بايقاف الدوري لانه كانت المسابقات تجري والدماء تسيل. الوضع الان يعني نسبيا اقل من ذاك الوضع، يعني اقل حاجه في العاصمه صنعاء وبعض المحافظات الوضع يعني افضل باستثناء ما يتم في المحافظات الجنوبيه، وفي الامكان انه يعني يكون في برمجه ويكون في جدول المباريات والمسابقات بشكل افضل. هذا طبعا احنا عندما نتكلم عن الاتحاد اليمني لكرة القدم نتكلم عن منظومه وليس عن اشخاص. المنظومه فاشله في اداء عملها. كيف تقيم وتجد الدوري والذي انطلق منذ اسبوعين؟ الى الان المؤشرات كلها بالرغم ما اثير حول استعداد كثير من الفرق وصرفها للاموال وللملايين، الا انه الجولة الأولى والثانية ما فيش فريق استطاع أن يتميز بحظ 6 نقاط على الأقل حتى نقول أنه هذا الفريق يعني قدم مستوى جيد وحقق يعني نقاط جيدة، وبالتالي هو مرشح. إذا كان يعني مثلا الأهلي تعادل في تعز مع فريق أهلي تعز، وهو أهلي تعز يعيش ظروف صعبة، ونحن نعرف كم صرف الأهلي تقريبا ما هو مسموع أنه صرف 36 مليون ريال يمني للاستعداد للدوري. والصقر تعادل مع شعب يعني صنعاء في صنعاء وبأداء وصف بالسيء، ونحن نعرف الظروف اللي يعنيها شعب صنعاء العائد من الدرجة الثانية، والصقر الذي يعني يطمح لتحقيق البطولة. إلى الآن يعني الأسماء تظل مرشحة الفرق كأسماء، مثلا الأهلي والصقر وشعبية تظل مرشحة كأسماء، لكن إلى الآن على الواقع ما فيش أي فريق قد استطاع أن يعلن عن نفسه كمرشح للبطولة، أو أنه يعني أقل شيء يعطيك مؤشر أنه هذا الفريق سيشهد نوع من الاستقرار خلال الموسم كامل، بحيث أنه بالأخير أنت ترشح أنه يكون هو البطل. نتابع مشاهدينا الكرام تقرير عن مباراة الأسبوع الثاني ثم نعود. تأثرت مباريات الجولة الثانية من مباريات دوري الدرجة الأولى لكرة القدم ببرودة طقس صنعاء هذه الأيام، فعلى ملعب المريسي انتهت مباراة الجارين أهلي صنعاء والعروبة بالتعادل بهدف في كل شبكة. سجل للأهلي محمد القشاش في الشوط الأول، فيما عادل للعروبة يوسف الصيادي في الشوط الثاني. ما لاحظناه احنا خلال أغلب الفرق مستواها ضعيف جدا، وأنا بصراحة تفاجأت من مستوى أهلي صنعاء في المباراة الثانية، خاصة أهلي صنعاء. أنا كنت أسمع في الأسبوع الأول أنه الفريق الوحيد اللي توفق في المحترفين المحليين والمحترفين الخارجيين، وتوفق بمدرب. ولاحظت في مباراة العروبة وتوقعت أنه الأهلي بيقدم أداء جيد، والأهلي طبعا فريق معروف ويعتبر من الفرق الكبيرة في اليمن. فأنا بصراحة صدمت من أداء الأهلي في مباراة أمام العروبة. وفي المباراة الثانية وعلى نفس الملعب خرج الصقر المرشح الأبرز للقب هذا الموسم بالتعادل مع مضيفي شعب صنعاء وبدون أهداف، وهي نفس نتيجة مباراة هلال الحديدة وضيفه اليرموك حامل اللقب. الفريق الوحيد اللي هو مستقر إداريا فنيا، وفي نفس الوقت حتى تعاقده مع اللاعبين بيتم بفترة طويلة، وفي نفس الوقت أنا من الفرق اللي أنا مرشحهم الموسم هذا بأنهم يأخذوا الدوري ويحققوا نتائج طيبة. والدليل على هذا مباراة الافتتاح الدوري حقق فوز كبير على فريق كبير زي شعب حضرموت. يعني هذا دليل إيش؟ دليل العمل والجهازية الموجودة في نادي الصقر. وشهدت بقية مباريات الجولة فوز شعب إب على ضيفه الرشيد بهدف وحيد، وبنفس النتيجة تغلب شباب الجيلة على 22 من مايو بهدفين لهدف، وحقق اتحاد إب الفوز على ضيفه أهلي تعز لتتصدر 5 فرق الأسبوع الثاني من الدوري.
فيما تستعد الفرق لخوض مباريات الجولة الثالثة، تترقب الجماهير الكروية نتائج فرقها وتأمل في تحسن المستوى الفني للمباريات. مرحبا بكم مجددا مشاهدينا الكرام. نادي 22 مايو عاد إلى دوري الدرجة الأولى لكرة القدم، والأسبوع هذا تم الانتهاء من بناء ملعب نادي 22 مايو لكرة القدم، تعشيب أرضية الملعب والمدرجات. نتابع التقرير التالي عن هذا الملعب ثم نعود للحوار مع الزميل فرحان حول المنشآت الرياضية. ارتدى ملعب كرة القدم بنادي 22 من مايو بأمانة العاصمة حلته الخضراء بعد الانتهاء من تعشيبه وتجهيز أرضيته. ملعب 22 مايو من ضمن الملاعب اللي نفذتها مؤسسة العين في صنعاء، اللي هو الوحدة، الأهلي، الشعب، ملاعب الفيفا، كلها مواصفات أوروبية. هذا الملعب منتج من جرينفيلد، شركة هولندية ضمن الخمس الشركات الأولى في العالم في إنتاج العشب الصناعي. هذا الملعب تم تنفيذه خلال شهرين كاملة وبمقاسات دولية متطلبات الفيفا كامل. وبذلك يكون نادي 22 من مايو يملك ملعبا نموذجيا يحتوي على مدرجات للجمهور وغرف خاصة باللاعبين والحكام، بالإضافة إلى المرافق اللازمة لإقامة المباريات المحلية والدولية. الطبقة اللي تحت طبقة إسفلتية، يتم بعدين عمل العشب الصناعي عبارة عن الفرش من تصميم شركة وإنتاج جرينفيلد، وبعدين يضاف الرمل سيليكا إلى جانب الربل لتخفيف الصدمات أثناء اللاعبين السقوط على الأرضية. العمر الافتراضي لأرضية ملعب 22 من مايو بأمانة العاصمة يصل إلى 10 سنوات بتوفر الصيانة اللازمة وفق شروط معينة تساهم في الحفاظ عليها مع إمكانية إقامة المباريات الكروية وسط أفضل الأجواء. ملاعب العشب الصناعي من الملاعب المنفذة والمخصصة، الصيانة فيها بسيطة، بس إنه في أدوات صيانة صغيرة وغير مكلفة لابد أنها تتوفر في الملاعب حتى تقوم بعمرها الافتراضي الأكثر في هذا الموضوع، وهي عبارة عن أكثر من 10 سنوات ممكن إذا كانت الصيانة تتم بشكل دوري لها. وأنا أنظر إلى ملاعب كثيرة أدوات الصيانة معدومة فيها، احنا نفذنا حوالي أكثر من 12 ملعب إلى الآن، يمكن ما تلقاش ولا ملعب فيها أدوات صيانة، ومع ذلك بتنتهي يعني ما قبل المدة اللي هي مفروض أنها تقوم بها. مبروك لأبناء نادي 22 مايو على هذا المنجز وهذه المنشأة الجميلة. نتمنى أن يتم الحفاظ عليها وأن تكون في خدمة الرياضيين، لأنه ملعب حقيقة ملعب يستضيف مباريات دولية وليس حتى محلية. كيف وجدت أخي فرحان المنشآت الرياضية في 2013؟ والحقيقة أنه خلال السنوات الأخيرة كان في يعني أشباه ما يمكن وصفه بالثورة على صعيد المنشآت، وشيء رائع أن تهتم الدولة ببناء المنشآت الرياضية، والأروع أن يتم تخصيص مخصصات خاصة للتشغيل والصيانة. أنتم عندكم في عدن ملاعب خليجي 20 في الأندية بدأت تشكو من بس قبل ذلك أنا كنت أشتي أقول حاجة يعني أنه من العيب أنه يكون في تتكدس المنشآت الرياضية في محافظات معينة وأن تظل بعض المحافظات بدون ملاعب. يعني نحن نتكلم عن الحديدة هذه من المحافظة الكبرى في الممارسة الرياضية، وفيها فريقين في الدرجة الأولى، لها تاريخ رياضي من قبل الثورة. ومن المعيب أنه يكون الآن هي بدون ملعب. كذلك المكلا، ويعني كثير من المحافظات سيئون تعز، يعني سيئون وتعز ملاعبها موجودة ولكنها متعثرة. من العيب أن تتعثر، ومن العيب أنه ليش الرياضة أصلا هي تكاملية لكل المحافظات، مش في محافظة واحدة. صحيح. هذا جانب، والجانب إما يبقى واجب الإشادة
للحكومة وللوزارة وسعيهما الحثيث في بناء المنشآت واجب، ونتمنى أن تشهد. أصلا شوف نحن نبني ملعب بملايين أو بمليارات، وعندما ولا تجد يعني مخصصات للصيانة والتشغيل، لأنه بعد سنة سنتين ثلاث نفاجأ أن احنا بعادة تأهيل، وأحيانا التأهيل يكون يعني يوصل إلى مبلغ الإنشاء، كما حدث في ملعب 22 مايو في عدن تم تأهيله بأكثر مما تم بنائه. نعم. 6 مليار أو 5 مليار تقريبا، هذا الحدود يعني مبالغ كبيرة. أيوة، ولهذا أنه يعني يفترض من البداية أنه طالما اعتمدت ملعب وبنيت ملعب، ومن البداية تعتمد مبالغ التشغيل ومبالغ الصيانة حتى يتم الحفاظ على هذه المنشأة. طيب، نعود إلى موضوع كرة القدم، ونحن نتكلم عن المنشآت الرياضية وملاعب كرة القدم. كرة القدم اليمنية على المستوى الخارجي في 2013، هل أنت مقتنع بما حققه المنتخب الأولمبي والشباب، وانتكاسة المنتخب الأول هل طغت على إنجازي الأولمبي والشباب؟ احنا نبارك للاتحاد للمنتخب الاولمبي بالتاهل لنهائيات اسيا تحت 22 سنه لاول مره، وان كان التاهل هذا جاء من باب سد الفراغ، لانه في المجموعه الذي تاهل منها المنتخب العماني باعتبارها المنتخب المستضيف تم ترفيع اليمن للمشاركه، ولكن هذا نظام البطوله ونحن نقول يعني نبارك له يعني بمعنى انه نحن ما تاهلناش في الميداني. ونبارك لمنتخب الشباب الذي نحن شوف دائما هذا يدل على شيء، عندما المنتخبات اليمنية يعني تتأهل في الفئات السنية يدل على أنه الموهبة اليمنية حضورها قوي، وأنه اللاعب اليمني موهوب بالفطرة، ومتى بعدين عندما يكبر ويطلع للمراحل السنية الكبيرة تظهر فوارق الإعداد، فوارق الإمكانيات، وفوارق عمل الأجهزة الفنية، لأنه في الفئات الكبرى يحتاج إلى إعداد أكبر. بدأت الناس تعتمد على التكنيك وعلى التكتيك وعلى اسمه الدهاء التدريبي وعلى الإعداد وعلى المباريات الودية وعلى هذا المختلف. إذن نحن يبدو الواضح أن الاتحاد اليمني دائما يعني يقف إلى عند مرحلة معينة يحتفل بالإنجاز ولا يسعى إلى تطويره، والحاصل ما هو الآن مع المنتخب الأولمبي يعني على مغربة أيام أو على بعد أيام من المشاركة في البطولة الرسمية، وطوال هذه الفترة بكاملها لم يخض إلا مباراة ودية ويتيمة مع المنتخب العماني. لأن كما تحدثنا مع المدرب إبراهيم مبراتو بأن هناك إشكالية، أن الدول التي كانت وافقت في البداية رفضت، والأسبوع القادم إن شاء الله سيكون لنا تسليط ضوء حول المنتخب. كان في إمكان المنتخب يشارك في بطولة غرب آسيا التي انتهت وما زالت مستمرة في قطر، وكان يمكن مثل كثير من الخوف من النتائج في غرب آسيا. يعني نحن أصلا شوف لا متى بخاف النتائج، هذا واقعنا. خسرت 4، السعودية خسرت 4 وبيروحوا يشاركوا في بطولة في نهاية آسيا وبيجيبوا نتائج. مش عيب ان انت تخسر او ان انت تدخل بطولة مشان تحضر بطولة اكبر، مش عيب، لكن العيب ان انت ما تشاركش. بس لا. ربما الإعلام يعني يهاجم الاتحاد بشكل كبير. هل تعتقد أن الاتحاد اليمني يتأثر بالإعلام؟ أنا في رأيي أن الاتحاد اليمني يعني مصلح الإذن الطرشة ولا يتفاعل مع الإعلام ولا يستوعب ما يقوله الإعلام ولا يهم الإعلام في الأساس، وإلا ما كانت استمرت الأخطاء وما كانت استمرت هذا المشاكل وما كان يعني على كل المستويات، على مستوى اختيار المدربين، على مستوى حتى المناصب الإدارية، على كثير من الأشياء. منظومة الاتحاد اليمني كرة القدم ينفذ ما في عقله وما في راسه وما يراه مناسب، هذا من باب العند، ويتجاهل تقريبا باب العند، ويتجاهل ما يقوله الإعلام، وليس الإعلام فقط حتى الخبراء والنقاد، وهذا يعتقد أو هكذا يمكن هناك من يصور له إن هذا النقد يعتبر من نوع المماحكة أو من المحاربة والسعي للنيل من نجاح الاتحاد. نتمنى لهم أن ينجحوا ولو حتى من باب العند. أخي فرحان، أنت في يمني سبورت كرئيس تحرير تنظم استفتاء للنجوم الرياضة اليمنية، إلى أين وصل الاستفتاء الأخير الذي أعلنت عنه؟ هو نحن يعني في اليمن وكما سبق الحديث في فترات سابقة أنه هناك في قصور في التعاطي الإعلامي مع اللاعبين ومع صناع الرياضة اليوم الحقيقيين، اللاعبين والمدربين، وكنوع من المساهمة يسعى يمني سبورت إلى أنه يخلق ثقافة الاستفتاء، وهذا ما يعني تقريبا سبق الإشارة إليه في اتصال تليفوني سابق مع البرنامج. وصناعة النجم هذه صعبة، ويعني المفروض أن الإعلام كله يساهم فيها،
احنا الإعلام يتجه إلى المسؤول، يتجه للإداري والمسؤول. فنحن نسعى يعني هكذا أنه نعتقد أنه يعني هذا الاستفتاء يعني يحرك المياه الراكدة. طبعا إمكانياتنا محدودة، ويعني وحضورنا مش ذاك القوي في الساحة اليمنية، لأنه الإنترنت ما زال يعني غير منتشر بشكل كبير في كل مناطق اليمن. إلا ما نحن نحاول، والحمد لله في تجاوب كبير. نحن الاستفتاء تم على مرحلتين. المرحلة الأولى في الموقع نزلنا يعني موضوع وطلبنا من الجماهير يرشحوا، وكان الترشيح مفتوح. يعني أنت يعني كل شخص كان يحق له يختار في كل مجال 5 أسماء، يعني خمسة أفضل يرشحهم لأفضل لاعب، و5 يرشحهم لأفضل لاعب ناشئ، و5 يرشحهم لأفضل مدرب. ويعني العملية كانت مجهدة لأنها تمت بشكل يدوي، إحصاء الأرقام والأسماء كانت مجهدة. وخلال الفترة الأخيرة من أواخر شهر ديسمبر بدأنا نطرح المرحلة الثانية، واللي تم فيها تأهيل 5 أسماء من كل فئة، ما عدا المحترف الخارجي، لأنه عندنا 4 أسماء كانوا محترفين تم ترشيحهم كامل. وأغفلنا موضوع اللاعب الأجنبي المحترف في اليمن لأنهم قليل، والاختيارات ما كانت بنفس المستوى في المرحلة الأولى. التفاعل كبير. نحن عندنا في الجروب الخاص باللي أصدقاء يمني سبورت عندنا ما يقرب من 6000 عضو، والمنافسة محتدمة، وهناك يعني أسماء يعني غير متوقعة في الصدارة، وهناك ناس تستحق أن تتصدر. وإن شاء الله يوم 3 يناير سيتم إقفال باب التصويت، وسنعلن إن شاء الله الفائزين. ونتمنى عبر البرنامج أن نجد جهة داعمة، حتى نحن كموقع نكتفي بمنح الشهاده اللي تثبت حقك ان انت نجم الموسم. يعني طيب انتم كموقع الشهاده هذه معتمده من جهه من وزاره الشباب والرياضه؟ لا، يفترض اقول لك حاجه واحده، يفترض في الاتحاد اليمني لكره القدم ان يكون عنده تقييم فني للموسم، صحيح. وأن يعطي هذا الألقاب الاتحاد اليمني ووفق رؤية فنية. ومعنا لجنة لتقييم الموسم. أيوة يعني ويعطي إحصاء ويعطي ويقيم ويكرم هو، لأنه هذا الشيء وهو الجهة الرسمية. يعني أنه يمكن يعمل اللجنة الإعلامية الخاصة فيه، اللجنة الفنية الخاصة فيه، هي تقوم بهذا العمل عبر المدربين وعبر يعني زي ما قلت في الكرة في العالم كله. يعني نحن استفتاءنا جماهيري، يعني نحن الجمهور واللي بيرشح هو باللي يعطي اللقب، ونحن بمثابة منظمين، ونحن كجهة نمنحك الشهادة باعتبارنا موقع أشرفنا على هذا العمل وخرجنا بالنتيجة هذه. والله محمد الأوموي هذا السنة هو أفضل لاعب في كرة القدم اليمنية، ونعطيه هذا الحق، وهذا حق أدبي. نعم. الجانب المادي نتمنى أن نجد من يدعم وأن يرعى هذا الفكر، لأنها أصلا فكرة رائدة وفي العالم كله موجودة. صحيح. يعني مثلا الآن وحدوا فرانس فوتبول والجائزة الفيفا، هذه كانت صحيفة هي تقوم بهذا الإجراء وتقوم بهذا العملية. ونحن نتمنى أن نجد هو التجاوب رائع من الجمهور كموقع وكفكرة. ما زالت في البداية التجاوب رائع، يعني في بعض اللاعبين إلى الآن ما حصل أكثر من 150 أو أكثر من 160 صوت إنه يعطوا له أحسن لاعب، وده شيء رائع كبداية. نعم. ونتمنى أن تكون تطور التجربة والفكرة قابلة للتطور، ونحن مستعدين إلى في الاتحاد اليمني بيشاركنا نتشارك معه إن احنا نطور العملية ونكون في ذاك استفتاء جماهيري وآخر استفتاء للاعبين والفنيين، ونحن مستعدين نشرف عليه وأن نجريه. بالتوفيق أخي فرحان. كلمتك في نهاية هذه الحلقة للرياضة اليمنية من لاعبين وإداريين وجمهور وإعلام. أول حاجة في البداية أتمنى لليمن كل الخير، أن يكون عام 2014 عام خير وأمن واستقرار، وأن يعني تشهد البلد أو تعوض البلد ما فاتها في الفترة الماضية. بالنسبة للرياضة اليمنية أتمنى أن تستعيد عافيتها، ولن تستقي أو يستقيم عود الرياضة اليمنية ما لم يتم تطبيق اللوائح والأنظمة. وأتمنى أن يتم استغلال الموارد التي ستدخل صندوق النشء والشباب استغلال الأمثل في أن تكون الرياضة اليمنية واقفة أو تواجه الظروف الصعبة التي تعيشها. وأتمنى أن يأتي العام القادم وقد تصنيفنا في كرة القدم يعني عاد إلى سابق عهده إن شاء الله، وليس في المركز المهم يتقدم إلى الأمام، إن شاء الله. العالم الآخر هو التقدم للأمام يعني دليل تعافي. نعم إن شاء الله. شكرا جزيلا أخي فرحان، وإن شاء الله لنا لقاءات أخرى، وإن شاء الله نكون أيضا قد وفقنا في وضع وقيمنا وضع الرياضة اليمنية. شكرا جزيلا لك. مشاهدينا الكرام.